مثل ما عم اقول لك يعني خبرته هيك. بعرفك على سيد نجيب. كيفك؟ ماشي الحال؟ تنزل معه. وين صافي؟ على البار على المدخل، يمكن يشيلوا لي السيارة، فبفضل بسرعة كرمال ننزل ناخذ الظرف. سيد نجيب الظرف ما حدا بيقرب، تذكر بتجيب لي اياه. okay؟ okay يلا يلا عظيم. يلا استاذ محمد شكرا، هلا بشوفك. يلا لا ننزل من هون. هيدا انت؟ please please فينا نتصور معك؟ شو وقتك مشهور؟ please فينا نتصور معك؟ فينا نتصور معك؟ صورة واحدة. صور. فينا؟ please كثير بنحبك نحن. شو وقتك معروف ومش بركي مغلطين فيك. صورة واحدة. تصور يلا تصور معهم. شو بك عابس؟ شو بك عابس؟ شو بك؟ انت هون؟ لا حول رهيب، وين اعطيني بوسه؟ جايين نشوفك كنا اليوم. شو هذا؟ رهيب. يلا لازم نمشي نحن. تنظيم please. مستعجلين؟ خلص ما بيأثر، يلا ما بيأثر. بس بس ما عم بعرف شو عم بيصير. please. شو عم بيصير معك؟ بس signature. طيب تصور معنا؟ تصور معنا صورة بس. ايه انا بصور، انا بصور، ايه اكيد. please عن جد جايين كرمالك وحياة الله. ميرسي كثير بنك عودة، ميرسي كثير Spring Account، ميرسي كثير.